تسحرك بكلماتها وجمالها. ما أجمل رونقها وعذوبتها. من بين سائر اللغات تجدها فتية لا تعرف لها طفولة أو شيخوخة. أغنى لغات العالم، لا تضاهيها لغة في غزارة مفرداتها وسمو تراكيبها وحسن مبانيها. لغة القرآن الكريم، لغة الفصاحة والبيان، ومفتاح التفقه في الدين. هي النهر الخالد، وإن شئت فقل المعجزة الخالدة التي لا تهرم ولا تموت. حق لأهلها أن يفتخروا بها، وحق لذاتها أن تفخر بنفسها. تقول متحدثة عن نفسها على لسان شاعر النيل: وسعت كتاب الله لفظا وغاية، وما ضقت عن آي به وعظاتي، فكيف أضيق اليوم عن وصف آلة وتنسيق أسماء لمخترعاتي؟ أنا البحر في أحشائه الدر كامن، فهل سأل الغواص عن صدفاتي؟